الفيديو النهارده هي يوم بقى كامل في حياه المسكين اللي الناس كلها بتقطع فيه ده، اللي اسمه الميديا باير. تعالى كده نقول نعيش يوم كامل معاه. هو بيعمل ايه الراجل ده؟ كالعاده طبعا زي كل الناس بيصحى الصبح، بيفتح بقى كل ايه الداشبوردز قدامه، ويفتح الميتا ادز مانجر، ويفتح الجوجل ادز، ويفتح التيك توك ادز، وبيفتح الجي اي 4 والداشبورد وكل حاجه. مش بيفتح بقى الفيسبوك فيدز ويقعد يقلب ويشوف السوشيال ميديا، لا، يقعد يبص دايما على صرف كام، والسي تي ار او الكليك ثرو ريت، السي بي سي، السي بي ام، السي بي اي، الكونفرجنز، الار او اس. بيقعد يبص على كل الارقام ويمسك ورقه وقلم ويقعد يشوف الاختلاف بين امبارح والنهارده، تحقيق الحاجات على ارض الواقع بين امبارح والنهارده، ويتصل بالناس ويشوف السيلز ويتابع ويشوف ويقرر ويفكر ويشوف ويعمل حاجات كتير قوي قوي على الصبح. علشان كده ويبدا يسال بقى ليه الحمله دي صرفت زياده شويه، ليه السي بي اي ده زايد شويه. الاعلان ده بدا يحصل حاجه اسمها كرييتيف فاتيج. والكرييتيف فاتيج ده يا جماعه انه لكل اعلان بيظهر للناس هو في حاجه اسمها فريكونسي او اد فريكونسي. فالفريكونسي ده اللي هو كام مره الاعلان ده جالك انت نفس الشخص. تمام. الاعلان ده لما بيعدي مرحله معينه من الفريكونسيز على مجموعه من الناس بيبقى خلاص الناس زهقت. عارف لما انت تبقى قاعد كده في التلفزيون وتقول الاعلان ده بقى له شغال سنه، احنا زهقنا منه يا عم، الاعلان ده خلاص ما تعملوا اعلان جديد. ده بيسموه الكرييتيف فاتيج. انت خلاص ما بقتش قادر تشوف نفس الماده الاعلانيه بنفس الصوره بنفس الزمن بنفس الطريقه بنفس كل شيء، فبتحتاج ان انت تغير. تمام. فده يعني سريعا سريعا لحد ما نشرح حاجات زي كده في فيديوهات ايه موضوع الكرييتيف فاتيج. ليه السي تي ار ده نزل؟ ليه هنوقف مثلا ادست معينه ونسيب ادست؟ بنزود بادجت؟ لا. طب نقلل بادجت؟ عايزين نغير كرييتيف؟ لا نستنى شويه. امور كتير قوي هو بيفكر فيها، وده تحديدا هو جوهر الوظيفه دي. وهنا بقى بتبتدي لعبه القرارات في الموضوع. فتخيل كده مثلا معايا في مثال سريع، الكامبين دي كامبين ايه صرفت 5000 والريفينيو بتاعها 25000 وات ايفر العمله يعني. الكامبين دي صرفت برضه 5000 بس الريفينيو بتاعها 6000 او 7000. طيب هنعمل ايه؟ هنتصرف ازاي؟ الامور هتمشي ازاي؟ هنا بقى الميديا باير مش بس شغلته انه بيقعد يبص على الارقام وده حلو وده وحش، لا، شغلته بقى انه هنا ياخد قرار. هل يا ترى يوقف هنا ويشغل هنا، ولا يوقف الاثنين ويعمل حاجه ثالثه، ولا ده يعني بالطبيعي هو قرار الميديا باير. يوقف بيه، يقلل بادجت، يقلل ميزانيه لايه، يعمل كريتيف جديد، يغير اودينس، يغير حتى اللاندنج بيج كلها على بعضها. كل ده برضه هو من قرارات الميديا باير. فقيمه الميديا باير مش انه بس بيعرف يفتح الاد مانجرز وبيقدر يشغل الازرار ويعمل البوست بوست والكلام ده، لا. قيمته، خد بالك بقى من الحته دي، في جوده القرارات اللي هو بياخدها من البيانات. جوده القرارات اللي بياخدها من البيانات، يعني هو قادر يحلل ويقرا وياخد قرار بناء على قرايته للبيانات والتحليلات والسوق. طيب